أهل ديالى، تدرون أنا وين؟ أنا حاليا بشركتي الجديدة، شركة أجنحة الصافات للحج والعمرة في بعقوبة، وهذا هو مكتبي. ومن اليوم أعلن انضمامي إلى هذه الشركة القديمة والمعروفة على مستوى ديالى، واللي قدمت أفضل الخدمات للمعتمرين ولسنوات طويلة. ومن اليوم راح أكون مدير إعلامها في ديالى، وإن شاء الله بأقرب وقت راح نفتح فرع ثاني في بغداد وأكون مدير فرعها في بغداد. طبعا أكيد مو وحدي، بالتعاون مع الحاج لطيف العبادي وأبنائه. اليوم رحت لديالى، وقعت عقدي وانضميت للإدارة وباشرت وياهم وقرينا الفاتحة. فإلى كل المحبين أريدكم تباركوا لي بالتعليقات وتندعونا بالتوفيق. فعلى بركة الله الكريم وبركة نبينا وآل بيته أجمعين، نستقبل المعتمرين من كل محافظات العراق حتى نقدم لهم عمرة متكاملة. وبهاي المناسبة السعيدة راح تنطلق أول حملة لنا بهذا الشهر، ومستمرين على مدار السنة. فنادقنا 5 نجوم وبأقل التكاليف. ما راح نحكي لكم عن أسعار ولا راح احكي لكم عن عروض، لا راح احكي لكم عن رحله تنذكر طول العمر ويا من ويا شركة أجنحة الصافات. حياكم الله وكل الهلا بيكم. فيا اهل ديالى، انا فرحان وفخور بيكم وبوجودي بينكم. عنواننا قنطرة خليل باشا، شارع خريسان. هاي شركة اجنحة الصافات للحج والعمرة، تنورونا بكل وقت. واكيد كلكم تعرفون هذا التقاطع وتعرفون قنطرة خليل باشا، شركتنا صارت هناك. وهسه قولوا لي وين تريدون نفتح فرعنا الجديد في بغداد؟